الله عليكم. Normalement ما كندخلش شي حاجة بعيدة عليه، ولكن دابا بان لي هادشي، هاد الفيلم ديال الياس المالكي، والله تعيقتو بالله، اقسم بالله لا زدتو فيه. بكيتو على الدري، مالكم اصاحبي؟ تقول لك ديال العنصريه، ما العنصرية اللي بديتو كديروا نتوما. الطبقة خرجات بدات نقولوا غلط يا صاحبي، تقولوا دار غلط، ما يستاهلش هذيك البالة، الضجة اللي درتو عليه ولات قضية راي عام. ما قال والو، عاير واحد غلط في حق العباد، المسامحة عادي دايز. راه حنا عروبيه، وكتقول هاد العروبية كديروا، عادي دايز. العنصرية ان بنادم يبدا يجزع في المغاربه، المغاربة راه واحد صافي. ولد دربكم عايرك عايرتي، المسامحة. ولكن الفيلم راه ماشي في انه عاير ولا خسر الهضرة ولا فيلم، انه بنادم شافوا الياس المالكي في السطح في جديدة كيهضر مع بيكي وغيلعبوا شي لعبه، وبنادم عقلو حبس، ما حملتوش يا صاحبي. ملي بان هذا الفيلم مع بيكي وبنادم بيكي عليه، كلشي باغي يتساب معاه، باغي يبان. خليه صاحبي الدري يعيش حياته، واش بغيتو عنده؟ هاد ميتو حنا دار غلط، خصو هذاك الشيء بيناتنا، خليه يسالي اش عنده، وديك الساعة الا عند شي واحد شي حاجة يجي ياخذها معنا. انتم نوضتوا بالبال.